مرحبا بكاع الناس الغالية، قناة بوشعيب والضاوية. تبارك الله، كلشي يشعل، كلشي نقي، كلشي تبارك الله. والله الا زعما ميلوده ما نخافش عليها، اللي دارها في دارو زعما تقلع الغمة. ميلوده، ها ميلوده. هشام رواح ولا غادي ندير الهول انا مهبوله يا انا دايرة كي العقون، انا دايرة طبليه في الصباح والعشيه يا انا وعمتي يا ربي واش بغات. هشام رواح ولا غادي ندير الهول انا مهبوله يا انا دايرة كي العقون، انا دايرة طبليه في الصباح والعشيه يا انا ارواح العزيزة ديالي، يا ربي واحد واش واحد بغات. رانا عمتي هراني بوحبلينو يا ربي. هيا على بنت خويا، والله ها بنت خويا لو كان ما حشمتش بسيدي ربي انا نعكس لك باش ما تمشيش داك الخارج. ويا عمتي قلتيها قداش؟ علاش عمتي؟ يا بنت خويا شكون يسمح في هذا الخير؟ يا بنت خويا واش تديري في بلاد الغربة؟ تبارك الله، شوفي كي رديتي الحارة تشعل. اخر درش قعدي غير هنايا، عندك بالدنيا وما فيها. اقعدي هنايا باش تحرتي عليا وياك عمتي، هادشي ما تبغيولي واسمو غادي تبغيو الميلوده. الله يسمح لك يا بنت خويا، زعما باللي جيتي عندي وانت تضربي غير تماره. اي والله يسمح لك، زعما ما سحليتي ما طلعتي للسطح تشمشتي ما تهضري غير على تماره. واش انا عندي غير تماره؟ داكشي اللي راكي ديريه في الصباح العشية راه ما ديري والو. واسمو راكي ديري؟ لا ما راني ندير والو، ملي جيت وانا غير مجمعة شبعت راحة عندكم، والله الا زعما عظامي راهم يوجعوني بكثرة الراحة. بويا يا عمتي يا عمتي ما جبرت ما نقول لك، تلفيهم لي بعدا، تلفيهم لي لو كان بعدا غير ما تنكريش ما يبقاش فيا الحال. لا بنت خويا انا والله ما نكرك، وعلاش لغيت لك زايدون؟ بغيت نقول لك الله يعطيك الصحة وحق سيدي ربي لا هاد الحالة من تشعشع بجافيل وصاني كروا يتفاجأ قلبي شحال ما كان مضيق. لو كان كتجي زعما غير هكا مرة في السيمانة تقلعي لها بن عمتك وتخملي لها تدي لاجر. لا عمتي نقولها لك نيشان وما يبقاش خاطرك، هاد الطبايع اللي علمتي لبناتك راه ماشي قانون، وغادي شحال ما بقيتي تندمي وعقلي على كلامي. زعما راني حتى انا كنضرب تماره في دار راجلي، ومن نجي نبغي نرتاح ونهرد كي الناس ونرمي القنط ساعة والو، نلقى غير الشغل يستناني من القاف حتى القاف. ايوا العزيزة واسمو ندير لهم؟ غير قولي لي واسمو ندير لهم فيك ربي. هما راهم يقراو وإيمان مسكينه راكي تشوفي للزهر والو راها عاد تدبر على الخدمة. قولي لي بعدا كيفاش هاد من القاف حتى القاف؟ واش بغيتي زعما تقولي من الحاف حتى الحاف ولا كيفاش؟ لا زعما الروينه نلقاها من القنت حتى للقنت، راني غير نقص على راسي الهضرة عييت. ايه والله يحسن العون. ها شوفي سعدي بنتي ميلوده، راه بنات اليوم دايرين كي force. تشوفي الخبز تبارك الله مزينتو بيض ومشعشع ومنفوخ، ها بصح يدير الوجع وينفخ المصران. وهاد الجيل هكا داير، من تشوفي الطول والعمر يكبروا ومن تشوفي الفايدة ركابيهم فاشلين. غير ما قديناش، غير فشلنا، غير سخفنا، الفضيحة ما يخدموش ويعياو وكاع فيهم فقر الدم والله. لا ولي ولفت المعزه غز الفول، لو كان راكي تشحطيهم لو كان هزو الدار هزان. يا انا كنت صغيرة على هاجر عجنت وخبزت وطيبت المراقب بالروا الخاطر كي داير سيدي تغماس، غير من جيت عندك انا نخدم وهما مسرحين الرجلين. ما تماش عمتي نقولها لك نيشان. ايوا درك واش راكي تعايريني على هاد جوج جغمات ديال الماء اللي فوتي على هاد الحندوره اللي كلشي حزني عليها؟ ها تاليا مول اللي حصا والحساب قال لي واش دارك. هاويا يا عمتي حمدي الله يا الفضيحة، لو كانوا صحاب لي حصاوات يدخلوا يحسبوا البيوت والله حتى يديروكم في الإذاعة. يا عمتي قولي لي غير شايمه دايرة الفضيحة واكله يديها، واش تبدلوا وترمي الحوايج والكواغط ديال المسكه والحلوه ما تخرجهمش ديرهم في الصليح، ها وهاجر تقاشير تقلع وترمي مور الباب، وبلا ما نقول على حوايج اخرين. ايوا صافي غير سترينا ربي يسترك. ها شوفي فين راهي ايمان وسعيدة، واش ما عاونوكش كاع؟ والله ما داروا يديهم، ما شفتهمش كاع، ما عرفت كاع فين مشاو. كانت تهرد معايا عمتي سعيدة صونالي راجلي، من كملت الهضرة لقيتهم طاروا وما علموش حتى فين مشاو. اشتي داري راها دايرة كي الكوري، شي داخل وشي خارج وانا ما جايبه للدنيا اخبار. هذيك اختي بعدا جات بعدا بالعروبيه موحشه لا الجراوات والخلاوات، ها بغات تفلس لي معاها البنت، ما شتهاش حتى مين جات بعدا مشات يا بعدا دات البنت وخرجت. ايوا عمتي قعدي في الدار وخدي بناتك، تا انت ما كتقعديش في الدار، الحق يتقال. يا ودي صافي صافي خير وسلام. هاد النمرة كاع بوحدها. الو عمتي عيشة عتقيني رواحي راني عند البوليس. يا نوري البشير، اش راك دير عند البوليس؟ واش درتها المصيبة؟ ياك مشيت تخدم في السعيديه السعد الكحل. ادرك غير واحي عندي ال commissaire كاع يفهموك هما على جابوني. يا التبهدايل. ايوا فين كنت ماشي؟ اي انا كنت ماشي وما اللي ردوني. فين كنت غادي؟ فين كنت غادي باش شدوك؟ شي واحد يعرفك ولا شي واحد يجي لك. يا والله الا قطع ما كملش معايا حتى الهضرة. يا واش راكي تسمعيه؟ يا مولانا العفو الحمد لله يا ربي، واش تا هادشي من حفره لحفره؟ واش داني انا لهاد الميسوله؟ ما عنديش الولد، واش داني لولاد الناس؟ بواتهم مهنيين وانا نجاره في الحباسات. واش تا هاد الزار اللي عندي؟ واش نبكي على زاري ولا على خويا؟ هو غادي يوسخ لي سميتي ويضيع لي ال dossier وما يخرجوليش الورق ديال الخارج. مسحي عليا خنونتك ما تزيديليش على اللي فيا. روحي فقدي لاله جمعه وخليني نشوف هاد القدرة اللي طاحت عليا. يا بويا يا بويا، واش تا هاد الفقعه اللي راني فيها؟ واش كاع الناس دايرة حالتي ولا غيانه؟ واش كاع الناس وصلت لهاد الشيء اللي وصلت له ولا غيانه؟ ها بصح العين هي اللي وصلتني لهاد الحالة. تبعوني يا بعدا في الزواج تا جبت غير البنات، الولد ما كحلتش بيه. وتبعوني هانيه في الراجل تطيرته هذيك الله يعطيها طيارة. هانيه تبعوني في صحتي كنت غادي نهبل غير ربي اللي معايا. وتبعوني في بناتي وحده راجلها كان في البرمانه ولا يبيع درك ستيلاوات. وتبعوني في يمان دات المصري ها هو فرتك لها العرس. ها وتبعوني في شايمه عيشه عندك غير هاد البنت قافزه وعاقله وتبارك الله تعرف تهضر، بغات تهرب وتخلي لي الشوهه. ودرك عاود جاتني هاد المصيبة ديال البشير. بصحة اللي راه تابعني الله يعطيه حالتي، الله يعطيه حالتي وما يعطيهم صبري. قالوها الوالا شفتيني يا الموت صباره وديتي كاع حبابي. السلام السي البوليسي. السلام لاله، واش كاين؟ سيدي الله يرحم لك الوالدين، اصوراولي قالوا لي راهم شادين الولد وجيت نشوف واسمو دار. روحي لذاك البيرو اللي لهيه وسولي. ويك جيت بالطابليه وكاع ما رديتش البال. يا بصح خلي عليا، شكون راه دايها فيا؟ ها شوف عمي البوليسي، انا راه والله ما كذبت عليكم. قولي لا لا، هذا ولدك؟ ايوا داكشي على واسمو دار. وإلا دار شي حاجة كبيرة ولا نلغى على باهم ويجيو تفاهموا معاهم. بصح الا ما دار والو ولا غي انا راني هنايا. ايوا رحنا نستناو الاولياء الامور ديالهم باش ناخذوا الاقوال ديالهم ونفوتوهم عند وكيل الملك. لطيف لطيف. الشاف الله يرحم لك الوالدين، غير كل لي واسمو دار. الا خرج على القانون ولا غير شدوه عندكم بعدا ياكل ويشرب وينعس باطل، من ما دار الطايله والله. هاد الشاب راه شديناه واللي بحالو في اطار محاولة للهجرة السرية. هاد الشي بان لي كبير اسيدي، انا ما نفهمش هاد الشي بزاف. بصح واش مو السرية واسمو دار شي حاجة زعما بالدسه بلا ما يعلمكم؟ لا سمعيني مزيان، هذا راه كان مع المجموعة اللي كانت تخطط للهجرة بشكل غير قانوني، يعني كان بغى يحرق. يحرق؟ كيفاش يحرق يا سعادة الشاف؟ واش زعما بغى يحرق هذاك اللي في بالي بغى يمشي للخارج ولا بغى يحرق شي حاجة ولا؟ ها شوف غير اسمح لي وغير بلاتي عليا، راني نخاف نقول شي هضره هاك ولا هاك وتولي ضدي. واخا لاله نفهمك، كان بغى يحرق، كان بغى يمشي لاوروبا. هي ولد الذين بغى يمشي للخارج، واسمو فيها الشاف؟ ماذا بينا حيمشي للخارج بعدا يهزنا حتى شوية. ايوا لاله واش كتعاونيه ولا كيفاش؟ الا بغى يمشي لاوروبا خاصو يمشي بالقانون. لا الشاف، لا عندك الحق، لا يمشي بالقانون، ولا كان خاصو يخبر لكم الاول وانتوما تديوه على يديكم وما يمشيش لراسو. ولا راه كلامك هو المعقول، ماشي غير انا زعما قلت له بغا يمشي واه يمشي، بصح لا تا يفوت عليكم ويقولها لكم ويعلمكم عاد يمشي. واه. لا حول ولا قوة الا بالله. ارى يا لاله البطاقة الوطنية ديالك. ودي غير اسمح لي، انا عبيتش خلعوني، قالوا لي راه عند البوليس وجيت نجري، وجيت غير بالطابليه ما جبتش الجلابه، ولا كارت راها في الجيب نتاع الجلابه. ايوا لاله، واش كاين شي واحد يجي للكوميساريه بلا بطاقة وجاي بلا جلابه، جاية بالطابليه؟ والله الشاف غير اسمح لي، ماشي زعما ما عرفت كي صرات لي انا نخلع، زعما نخلع فيا الخلعة وافيه بعيد عليك، هذاك اللي يقول له بوم زوير من نسمع شي خبر هكا ولا هكا ما نعباش براسي، نخرج باش ما كان في يدي، وشي بخطره نكون خارجه بالنعاله، شي بخطره بلا نعاله غير بالحفا. ودي غير اسكت واها. غير نسكت واها. ها شوف الشاف الله يرحم لك الوالدين، راه باين وجهك ديال الخير. شوف انا راني بحال امو، حتى انا راني دايرة فيه غير خير، واش صحاب لك ولا؟ كان ساكن عندي والديه مساكن غير في العروبية، وجا عندي باش يخدم ويهز راسو. ها من دخل شهر 6 بقى يقزقز، قال لك يا عمتي يا عمتي راه شي صحابي قال لك يمشيو يدبروا على ريسانهم ويخدموا في السعيديه، يبيعوا داك الذرة والزريعه والكوجاك. ايوا خليني حتى انا قال لك نجرب معاهم، نجمع شوية ديال الفلوس، ومن يكمل الصيف زعما بغى يمشي هكا هو يدبر على راسو هكا، الا لقى زعما فين يحرق ولا. عاودي واسمو قلتي؟ ايه؟ لا زعما قال لك بغى يجمع هكا، بغى يجمع الدرا، زعما يبيع الدرا ويبيع كوجاك ويبيع حتى نتايا الزريعه ويجمع شوية باش يحرق لدارهم، ولدارهم ليه في العروبية، بغى يمشي زعما يولي للعروبيه. واش الشيف زعما بغى يمشي شي بلاصة اخرى ولا؟ واش الدرا والزريعه وكوجاك يديروا بهم الناس شي حاجة؟ ايوا حتى حنا هادشي اللي قال بالضبط، وحنا استدعيناك باش نتحققوا من الاقوال ديالو. ها شوف عمي البوليس، انا راه والله ما كذبت عليكم، كيما قالت لك عمتي كنت غادي نخدم بعرق كتافي ونجيب رزقي ونفرح عمتي ونفرح والديا، راه قلت لهم غير الميزانية. واه تبيع كوجاك وتفك عمتك ووالديك. راه الناس داروا لا باس، عاد هذاك اللي فلوس ديال كوجاك وديال الزريعه وديال تعقري بهم، هذوك راهم فلوس ديال تحلولاق. راه الناس تاع الناس اللي يضيعوا لهم الفلوس يمشيو لهم غير في تحلولاق. زيد كمل. ايوا سيدي الشاف، مشينا نبيعو كي شوايد الناس تما في البحر عايشه la vérité، غادي يبقى يخويلو الزواده يمشي يقول له شي بدي، وفي الشكله ولا تلا ولا تيجرني حتى انا معاه البشير وانا نعرفو يكون شي داير. لا خصني ندخل فيه الساعة ونسكتو، الا بقى هكا حق مولانا ما نخرج حتى انا منه. اسمح لي الشاف، بغيت نقول لك واحد الهضرة، زعما بغيت انا نكمل عليه، بغيت نقول لك شي هضره مهمة. خليه يكمل ومن بعد قولي لنا هاد الهضرة المهمة. لا ماشي زعما غادي يبقى غير يهضر، ما غادي يقول حتى شي حاجة مشوره، واه ما عنده ما يقول. وانا نقول لك الشاف راه زعما باه ومو، علاش ما بغيتش زعما نقول في الاول، راه مسكين كان غير عقون غير قيلول، وصيفطوه زعما عندي قالوا لي زعما لا كون في المدينة يتعلم شوية هكا يهضر، واه راه الا جا غادي يضيع لك غير الوقت، غادي يبقى يهضر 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 حتى حاجة ما غادي تنفع. وقولي انت الحاجة اللي مهمة وشنو هي؟ مهمة ومهمة، وهاد الهضرة اللي قلت لك يا سعادة الشاف، هذه هي الهضرة اللي بغيت نقول لك. راه واخا يقول شي هضرة راه ماشي مهمة، زعما انا بغيت نقول لك الهضرة المهمة هي هذه، هي زعما هو الا قال شي هضرة راه ماشي مهمة، واه راه خصك تعرف راه هو ما يعرفش يهضر، غادي يبقى غير يضيع لكم الوقت. اللهم زعما الا بغيت زعما وشات على خاطرك خليني نديه، ومرة اخرى الا دار شي حاجة زعما هكا بلا اخباركم ولا دار، انا نجي حتى لعندكم. وعمتي عيشه طلعتي خاطر. ويلي ويلي على المبهدل، اللي يعطيك الحلاك موت خويا. بابو شعيب يحضر ويغيب، ما يديرش العيب وقلبه زين. ميلودة النية الصافية، ما دير عيب ما دير كاوية، والدنيا ديما هانية ومع الفلام وراهي ساهية. يا وهذا سعيد الأخضر الأكيد، إنسان فريد وعلى العيب بعيد. إيمان اللي معروضة للزواج، حياة اللي يخرج عليها تفرج. مرحبا بكاع الناس الغالية في قناة بوشعيب والضاوية.